اخويا الزفزاف هذا اللي باغي يزفزف هاد البلاد هادي ما قدش تزفزف لي مزفزفه فعر الله بغى يدمرنا وطلع دمروا له عائلته حنا في داك الحسيمه وعاش الملك وتكبير الله اكبر وعاش الملك وعاش الملك وحنا عاش الملك الحسيمه عاش الملك كما قال له داك الارمي د الميريكا راه بزقه بزقه سالات عاش الملك علويه اسمع وليدي بزاف فيات كام واش انت ما خليتيش لامك تازله في هاد الحريره هيا ولات تقول لهم ولدي ما عندوش اخويا ما عندوش با ما عندوش باك عرفنا هذا ولد خيريه راه الاحداث عارفينها واخا ما قاريينش اتق الله اتق الله اتق الله راك تدمرنا الله ياخذ فيك الحق باغي عاتني شي يبقى يقتل بشي هنا باغي عاتني الحياه اللي فيها نص متر هدوي نعط الله وعليك صبن صبن اللي مسطم من كلان جيريان يا الموسخ وعيطنا احنا الولد تفتسوا مع امكم تما عاش الملك عاش الملك ومات زفزافي نعم سيدي احنا في مدينة فاس احنا مع سيدنا والله ينصر سيدنا والله يخلي لنا سيدنا وعاش سيدنا احنا ما كاين لنا زفزافي ولا حسيمة ولا والو احنا كاين المغرب احنا الحمد لله شوف بلاد موحدة من طنجة للقويرة احنا خصنا بلاد الوحدة وما خصناش الانفصال وما خصنا حتى شي حاجة احنا وحدة عاش الملك عاش الملك عاش الملك عاش سيدنا عاش سيدنا مع سيدنا نصر احنا في مدينة فاس مع سيدنا عاش الملك عاش الملك الله الوطن الملك وعاش الملك وعاش الملك اسمع الزفزافي وتكمش وتكمش راسنا في الحريرة ما خليتيهاش لامك الزفزافي يلا تكمش وعاش الملك الرسول الحومة عاش الأسرة العلوية عاش الملك عاش الأسرة العلوية في خاطر الشاب محمد السادس عاش الملك الله الوطن الملك الله الوطن الملك شكرا الله شكرا الله صلي عليه الله اكبر الله اكبر